لله بخير. خدام شنو؟ ما خدامش وخدام. خدام وما خدامش. يعني ما خدامش. خدام وما خدامش. ما خدامش. مالك؟ والو حاقد ما لا حاقد. عندي لك حل، عندي لك واحد المعجون سميتو حقرتيني، معجون سميتو حقرتيني من طراز الرفيع، من الكتامه للميك. مليح. نشوف. غتضربو محال واش تعقل عليا كاع. لا نعقل. وداركم ما تعقلش عليها. نعقل عليها. قولوا رد عليا الخبر. ناضي على حساب واحد. 10 ثواني طلع. ناخذ شوية ولا تقول ولا ما غيدير لك والو. شو سميتها؟ المعجون حقرتيني. لا انت اللي حقرتيني. ما يدير معايا والو. لا كلشي كاش. دوز. ندوز. عطاوك المعجون، عطاوك حتى اتاي. لا لا باقي عندك شوية. لا هذاك الشيء اللي عطيتك راه ما عرفت ديك القصة ديال مول الفانيده الفرماسيان، تا مول الفرماسيان دار بزاف، انا غندي كلشي. بان لي تبدل فيك اللون. لا لا امبرونزي. عمرونزي شهر 8 عندي. واش سكتي مع الشم ما دارش معايا والو عز. درت معاك والو؟ اصبر، راه غدير معاك اصبر. غنمشي للناس. شي ناس. نمشي للناس. قلتي ما دارت معاك والو. لا غنمشي للناس. مازال غدير معاك. خويا رشيد، انا سير مالك؟ ها؟ مالك؟ انا؟ اه. بخير. بخير الحمد لله. بخير. اكد. تماك اصاحبي شوية كتنهج، ما فهمتش راه قبيلة كنقول لك مالك اصاحبي. والو اصاحبي. واش مأكد؟ والو اصاحبي. لا درج داز جاج. نلعبوش بالقراف. علاش اللي خسر غيشخل غيمشي. جلا طريف. اللي غيخسر غيشقد يدير لنا شي طاجين مزيانه. طريفه. عزيز على الطاجين. طريفه، ما كاين لا طاجين لا والو، طريفه. سير على والله. فيح مقطوع باغا شي شنو خلاها. كارطه كي دايرة. اللي غيخسر غيمشي يخدم لنا لافير. حتى طريفه اليوم هاد الدراري. صافي من بعد ما سير هز لك جوج. ياك. ويلي شحال البداية هز جوج انت مخبا ولا شنو؟ اخوهم فيا اللي طلعش ل 17 اخويا. سير لعب بحال سير لعب بحال سكر. 7 ايام ديال المسماش كملات. اشرب شرب عين. بس مش عارف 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 عارف. هو ترى ديما بحال هكا. السلام عليكم. شريف هذا صحيح مزيان امال. راه واحد البلان اصاحبي. هذا البلان صرالك. مشيت للدار بحال ديما. مالك؟ دخلت للدار كان وراك على الضو ديال الصالون ناقص، ديال البيت ناقص، ديال بيت النعاس ناقص، كوزينه ناقص. خرجت برا شريت بولات، جيت للدار بدلت البولات ديال الدار كاملين، عاودت وركت على الصالون ناقص. ما عرفتش المشكل مناش، والله الا باقي عندي البولات باقيين عندي هناك، ما عرفتش المشكل مناش. مناش غيكون هذا؟ وشكون عرف هذا المشكل مناش؟ وفاش كنتي كت السلام عليكم. السلام. شحال جلال. فاش كنتي كتشعل الضوء الله يحفظك ابو جلال. كنتي داير دوك النظر. ديال المشكل دابا كان من نضادر. نوض على سلامتك، نوض شوف دابا. قلت لك المعجون ما كيدير معايا والو. نوض شوف دابا ما كيدير معاك والو. انت وكلتك المعجون وليتي تدخل وتخرج هضره، الضو ما بغاش يشعل لك، كتقول لي ما دار معاك والو. عاد الله اعلم. شو الصباح كي داير. اشرف فين اصاحبي؟ مصح نقلبوا لك مقطوعين اصاحبي، اش دومير؟ وبعد من النفحه. دومير بحال الشرب. سميت انا جدال. الله يخولك يا شيخ. الشرم. صباح الخير. ايش راه؟ ماشي مزيان خيرية. الله يسامحك. باش خوادري. هو راه كان واقف معايا، انا خليته مشى للدور جداد، عارف انت ما كيزكاش، راه يلاه تحرك اخويا مشى لتحت. ديما ما شاء علاش الله ما؟ بحال بدا يفرفر شي شويه. راه يلاه كان معايا، يلاه مشى للدور جداد، الله يلاه مشى سير للدور الله جداد. يحفظك. هذا جداد، الله يحفظك يا شيخ. نطلع عندي. خوادري هذاك. نجيبو باباك. سير الله يرحم الوالد، الله يرحمه. ولد الحرام، شنو كنت كتبيع الدري؟ كنبيع ليه؟ شنو كنت كتبيع الدري؟ الفرد ديالي والله شاف الفرد ها؟ ديالي، ما بعت لي والو. اش بعت لي؟ هذا ديالك هذاك؟ والله ما بعت لي شي حاجه، والله الفرد ديالي. شنو هو هادشي؟ والله يشاشد. واش كتقلب على الحبس؟ واش كتقلب على المونتيف؟ والله يشاشد. شكون كيعطيك هادشي؟ شكون؟ والله يشاشد اشرف اخويا. ها؟ الله والله يشاشد. اشرف ولا كيسيرك؟ اه اشرف يعطاني. اشرف ولا كيسيرك انت؟ والله غندبر. تقلب على المونتيف. ندبر على راسي، الحاله ضعيفه. دبر على راسك بهادشي. تقلب على المونتيف. صافي راه مابقاش. سير بحالك سير. شي طاري السكره ومصلحه. طيب. شوف راه دابا انا ما غنجيش عندك دابا، عرفتي علاش؟ راه بنادم كيفيق في الصباح خاصني نعطيه التقضيه ديالو، كيفيق مقطوع. فين اش؟ زيد زيد. رجل اشرف مقطوع. ديما كتبكي انت اصلا النبه صاحبي، النبه اش طلع عليك الشي ديالك النبه خويا، النبه ديما كيبكي اصاحبي. الله يحفظك. رشدي خويا اسمح لي على داك الشيء، انت راك عارف ما عنديش ومقوده عليا ومعذبني نصرف دابا وهادي. نسوق على السوق، واش كتجي عندي كنردك؟ لا ما كتردنيش، ولكن راه ما كافينيش داك الشيء اخويا، شنو انت ما راك عارف كافيكش؟ بليا وهادي. 100 درهم في النهار ما كافيكش؟ ما كافيانيش. ديالاش 100 درهم اخويا؟ قول لي ديالك. مشيتي عند شي عند كارطونه؟ ندبر على راسي اخويا، راه في الفلوس داك الشيء، انت راك عارف خويا ديالي من نهار تزوجات ما عقلاش علينا، مشيت عند راجلي ما عرفتش واش شوف، خاطفها. دبر راسها دير اللي بغات. واش تزوجات؟ أنا أخويا. واش تزوجات دير اللي بغات. دير اللي بغاش. واش عايش انا وياك؟ واش عايشين غير انا وياك؟ عايشين انا صافي. وياك. كتقلب على المونشي، غتمشي تضرب المونشي. لا ما باغيش اخويا. تضرب مونشي مع الخاوي. لا ما باغيش نضرب مونشي، اسمح لي يا رشدي خويا. صافي سير غير دابا حتى العشيه ونهضر انا وياك، سير. اجي نهضر معاك، اجي نهضر معاك، اجي نهضر معاك. حيدي. شوف غنقول لك واحد جوج رشدي كلمات. حيد ايدك. اسمع، رشدي. غنقول لك واحد جوج كلمات. مالك خويا؟ واش انا عمري تحبست معاك شي حاجه؟ عمرك تحبستي معايا؟ مالك؟ عمرني درت معاك شي مشكل؟ لا خايبه. خويا، لا رشدي. خويا دري مال. مال خو؟ ها؟ مال؟ شنو شي عاطيك شبيه؟ هنا شنو عاط؟ شنو عاطيك؟ شنو هو هادشي هذا؟ خويا راه هو اللي جا عندي بإرادته. واش هو جا عندك طيب؟ هو اللي جا عندي. ديك الساعه قدرني غير انا. هو اللي جا عندي، انا ما عرفتوش خو. شوف غنقول لك واحد الكلمه زوينه باش نسدوا هذا الموضوع. زين. راه قسما بالله وقعك باقي مع خوادري تخري ضاربوك. رشدي عارف اش كتقول رشدي؟ عارف شنو كنقول. عارف اش كتقول رشدي؟ ربي تنكعكك في دربكم. سير يا رشدي، عارف اش كتقول رشدي؟ دابا يمشي واحد بيكعكع فيه في دربنا سكان بيكعكع فيه، والله ما تسرقات لي نورش دار لي حماد. اش هبط يا العصا الكوف. المهم السير هبط عليا، ما عرفتش داير السحب بيكعكع فيه في دربنا. والله اخو من بسطك. شوف كعكع. عشيري هو وانت. سير خويا سير، تسمع شيري سير كعكع. شبغاني لي الحبس؟ ها؟ الله يحفظك. مزيانه. الله يحفظك. فين هاني؟ الله الا بخير. ما تصبح شي مبلبلات. هو لقيت اشرف ولا كاع الخوادري كيبيع، تمشي دويش مع اشرف ما تقبلنيش نهضر معاه. هو اشرف ما يديرهاش، اشرف شاور شكون. اش ما يديرهاش يا صاحبي، وراه شاش خفنا منه حنا دوينا معاه ما تقبلناش. دابا لا شوف. ودابا لقيتو هاز بنادم كيقول لي بغي فهمتي، بغى يدورني انا. لا اشرف في الشكل فهمتي، غتلاقى معاه ودوي معاه بلا شي احسن. راه شي لقيتني اخويا غادي الدرب قالوا لي سير حل معاه فهمتيني. فاش كاين مشكل راه شي اللي غندير اخويا، دابا غنمشي غنحل مع المشكل بلا شي. سير الله يحفظك. سير الله معك خويا، الله يسهل عليك. الله يحفظك. كعكع فينا واحد بيضة الصاحبي ولا شناهو فيه من خسر، ولكن اشير اشير هي المشكل شير. سير صابونه رشدي. صفيت انا وياك. وين انا وياك خويا؟ بعد من خويا. بعد مني. من بعد مني. والصافي اخويا. صافي. سير على الله. الله على بسطام الله. ما ميت انا مسخون. رجعني وطلع. ولا رشدي. كنبغي نشمرك. ما سمعت ضرب حبس بقى كتشفر تشفر. تما رشدي. انت مدير 400 درهم ماشي. تبدي بسطام والشمس. ولا يدي باقا في الفيس. هاي منك الفيس ديال الحبس الصح. كتولي صاحبي. سير صاحبي خويا مشى. فين؟ لا لا مابقاش كندير ثاني. السارقة تسير. هايدا شوف. ثاني. خويا اللي بالبل لي داك الشيء. سامحت ما خوك. خويا مابقاش ندير انا هادشي معاك اخويا، داك الشيء ديالك راه عندك. مكتوب كيتبان. داك الشيء ديالك هذاك الشيء الصريح. خويا حياتي كذلك انا مبغيتش نمشي الحبس اخويا راه المهم هادشي خويا انا كنعرفك كتعرفني العيبات ديالك سير عند خويا. انا وخوك كنا نشوف راس. فين حماد انا شير الله يحفظك. مالي الدار. الله يحفظك ليا. مالك اخويا ماشي اللي نقول لك شي اللي نشوف اخويا جا عندي كارطونه بارك لي حصلت على الفيسبوك بنطايت ما عرفتش دابا ما بغيتش بنادم الحبس اخويا. وبلي تصالح ورشدي يا صاحبي. ياك قول لي هذا شخاور هنايا. ويلي تم في راسك والو. والله ما في راسي حاجة. تمينا بلي تصالح هو ويا صاحبي واخويا دير في بالك والو حياتك وراسك ما كاين والو. دابا غنمشي عندهم. لا ما كاين والو ما كاين والو حياة حماد. الله يحفظك. الحب كي دايرة بخير. الله يلا بخير. شاد انت في الدار. صاحبتي خلتي سلام. اسمح لي انا شوية نعيط لك اسمح لي. التليفون هادشي. علاش؟ هذاك التليفون. علاش؟ هذاك التليفون. ها هو ولا تعدوا تعدوا زوين. تغدوا. زوين قهوة. اش لنا؟ اطلقت التليفون عندك. عود عطية التليفون. الله رشد. اسمعني اش بعد البياس كامل ياك شبيه الباي ديالي. انت ما بيا شافر. شوف المهم بيع هادشي كامل النص ديالي. انا غنتحرك دابا نروح المدينة. على ما تهبط المدينة. نشوف خويا دريه ديالي وغنزل. المهم انت بيع هادشي جيب لي الباي ديالي. صافي صافي. سير الله. السلام عليكم. السلام. فين هادشي بخير؟ امور مزيان. والدرب نتايا؟ لا شير سنا بواحد الدريه. سنا بواحد الدريه. سنا بواحد الدريه. انت غادي كما انا. صلي كما قال. صلي. راك غايب. سير عشري منا قبل ما نخسر صاحبي. دريه زوينة هادي. فين اشرف؟ فريدة. فين الشيخ؟ ما بقاش لعيب ولا والو. ضروري. ولا شي 1000 ريال عندنا تليفون خويا. تليفون سي حاج قلت لك شحال مابقاش كنبيعها. ياك. سي حاج ما غنقول سير الصح. راه شي مصروف مليح. صباح ديال امك ديالك. رشد اخويا. بخير. واقف. مرحبا. الدري صاحبك الدري خويا. طرونتي ديال الضو ديالك؟ اه. منين دالك؟ الدري كدايز. ها؟ قال لي ضرب بها دور حتى ما بقاش ترجع. شنو مطلوب مني انا؟ خوك هادشي عارف. شنو مطلوب مني؟ عز علي الواد الخبار. دابا غادي نجيبك زعما. اجي معاك. جيبوا لي. هو هذا. وين من قال دي شي trottinette ديال الضو. trottinette ديال الضو حتى نمشي انا عندي شي تليفون انا ولا شي. عندك شي تصوير اخويا ديالك؟ شوف التصوير فين. ريح ريح. هو صاحبي. يلا غير. سير صح. صح. قال لي دي trottinette ديال الضو فرحت. دي التليفون قال لي trottinette. وفرحت. رشدي هاك هذا. ها هو خلي لي. ما بقيتش غادي للمدينة في راسك. نحيدو من هنا. يلا. السرقة ما بقى كيبان ليا فيها والو. حتى هي مدبرين بها على راسنا. نديرو شي لعبه كبير. خلينا في الصغير اخويا. حنا نخليو هاد الصغير. اي وليتو كتلعبوا الجولف. مالك اخويا رشدي على هاد الحالة مالك؟ تعال ريح وهضر معنا بعد. ريح. مالك اصاحبي بارك لي بعد من هذا غيخرج عليك بعد. الا بقيتي تابع راه بقيتي تخرج. راه ما عارف والو. اش غنعرف اخويا كلشي باين ريحتكم عطات راه مشيت وصافي. ايوا شي شوية تقول لك انصحني. خويا داير ما حاله ما والو خويا راه ما تا خويا ما تا خويا ما انا خوك. سير طلع الدار. ابا moustache جا هو اللي كبرت. الكلمة اللي قال دابا ديال ما انت خويا ولا خوك راه بصح عرفتي علاش؟ راه كنا لقيناه في الزنقة وربينا. علاش ما تقلقش منه انا؟ مربيش هو وسخو زيداوي. ما تقلقش منه ما تقلقش منه. اش غدير؟ تبعني. فين غادي بين عاوتاني؟ تبعني. ضحكني ربا moustache.